في هذا الفيديو غادي نشارك معكم طاكوس ديال الدجاج اللي كيجي لذيذ بزاف ب des sauces اللي غادي نشارك معكم، اللي كيجيبوه بنين بزاف والمذاق ديالو حتى هو تيجي زوين وما تشبعوش منه. عندي هنايا الصدر ديال الدجاج كنقطعو على شكل طولي كيف ما كتشوفوا. صافي كنديرو في المقله وكندير عليه شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، تحميره، سكينجبير وشوية ديال الكمون، ولا عنده المطارد يضيفو، اللي ما عندوش ما يديروش، وشوية ديال الزيت. وكنديرو فوق البوطه يتقلى، كنجهد شوية العافية ونبقى كنحرك فيه حتى كيتحمروا ليا دوك الطريفات ديال الدجاج مزيان، وكنطفي عليه البوطه. من بعد كندوز نصايب la sauce ديال الفرماج. عندي هنايا كريمة ديال الطبخ، كنزيد ليها شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، وكنزيد ليها تقريبا نص كاس ديال الحليب، وكنخلط كلشي مزيان وكنديرو على نار مهيله يطيب على خاطرو. وكنتابعو حيت الحليب غير يغلي الغليه الاولى بحال اللي بغا يفيض كنحيدو وكندير فوقو شوية ديال الفرماج. من بعد كنعاود نرد ديك الكريمة ديالي طيب، وكنبقى كنحرك فيها وانا مراقباها حيت الحليب كل دقيقة كيبغي يفيض، وكنبقى مراقباها وكنحرك فيها حتى كطيب على خاطرها. la sauce خصها تجي خاطره كيف ما كتشوفوا بحال هكا، ما تجيش ثقيلة بزاف حيت من بعد منها تبرد صافي راه بحال اللي كتقال واحد شوية. هنايا غندوز نصايب la sauce الثانية، كنت déjà شاركتها معكم. كندوز كندير المايونيز وشوية ديال الكاتشب وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وجوج معالق ديال الخل، تقدروا ديروا الخل الابيض، وكندير واحد شوية ديال السودانية كتبقى اختيارية الناس اللي بغاو الحار، ولا ديروا الهريسه، ولا ديروا شوية ديال زيت الزيتون اللي كتفضلوا ديروا في هاد la sauce ديروه، راه كلشي كيجي بها زوين. وكناخذ واحد شوية كمية قليله ديال البصله، يعني غير واحد شوية ديال البصله مقطعه مزيان، وكنزيدها حتى هي تقريبا معلقه كبيرة ما عمراش ديال البصله، كنزيدها في هاد la sauce كيف ما كتشوفوا، وكنخلط كلشي مزيان كيف ما كتشوفوا. واللي وصل لهنا ما تنساش معاك j'aime و abonner وشي commentaire زوين. كنخلط كلشي مزيان. هنايا زدت واحد شوية ديال الكاتشب حيت بانت لي la sauce باقا بيضا واحد شوية، داكشي اللي زدتو باش تجيني la sauce تجيني orange في اللون كيف ما كتشوفوا. هنايا كنبدا صافي كنبدا نعمر طاكوس، كناخذ الورقة كندير la sauce الاولى ديال الكاتشب والمايونيز اللي درنا، كنديرها هي الاولى، كندير فوقها شوية ديال الدجاج وشوية ديال الفريت، وكندير la sauce ديال الفرماج كيف ما كتشوفوا. كندير شوية ديال الموتزاريلا محكوكه وشوية ديال الفرماج ساندويتش كنقطعوه على شكل طولي، كنسد الطاكوس ديالي وكنكمل التعمار ديال باقي ديال الطاكوس. ومن كنسالي قبل ما نسالي تقريبا كنكون سخنت بانيني مزيان، يعني كنحطها تسخن مزيان باش نحط فيها طاكوس يتحمر ليا دغيا ويجي مكرمل ويجي لذيذ. وما تنساوش معكم j'aime و abonner.